هذه الجماعة ال moins 300، رانا ساهرين في الليل خوتي باش نوفروا لكم التاكوا ب 298. الجماعة اللي راهي تستنى في التاكوا، وفرنا لكم التاكوا، عندنا 20 حبة خوتي. هذه نظيفة ربي يبارك فيها، صبيغة حاجة خفيفة، بصح ال choc لداخل ما كانش، يعني راح تكون فيها صبيغة قليلة. راح نعطيكم test report تاعها، كل شيء كاين فيها بال détail. هذه ال prix تاعها راح دير 298 مليون واصلة للجزائر. الجمركه تاعها راح تكون واحد 55 مليون، الجمركه وكامل التكاليف. طاكوا خوتي غنية عن التعريف، راح يكون فيها ال toit خوتي الكبير ربي يبارك. هذه راح تجيبي محرك ال 1.2 تيربو، ما شاء الله خوتي، يعني معروفة عن غنية عن التعريف خوتي. هاي ربي يبارك ثاني قدم تشوف نعتلم les pneus، les jantes تاعها باش يفهموا بلي راهي كي سلعه نظيفة ربي يبارك، نظيفة ما شاء الله خوتي. هذه ال moins 300 سارعوا للطلب، الكمية راهي تخلص ليه. السيارات الاخرى moins 300 ما عندنا حتى موديل واحد اخر من غير تاكوا، يسمى les offres اللي يكونوا عندنا حطوهم لكم في ال moins 300. اما بخصوص السيارات الجديدة متوفرة عندنا كل انواع السياره. انت شبيك لبيك وانا حقق كل شيء بين يديك. ايام اوتوسفير من قلب الصين يحييكم ويقول لك ما تراطيش. تاكوا راهي متوفرة عندنا ب 298 مليون وصل الميناء بدون جمركه. هذه 2023، 2023 ماشيين من حوالي 60,000 حتى ل 90,000. HTM اوتوسفير يحييكم.